اليوم الكلاسيكو، اليوم نشوفكم ودق خشوم. فزتم مباراة فضحتم الدنيا. نحن ريال مدريد لين النهائيات وليكم الوديات. فزتم مباراة اعطيناكم 3 نقاط، فكرتوها انتصار وبطولة وشيل عمي شيل. اليوم راح ندعس على كتالونيا كلياتها بأكملها. اليوم مدريد يدعس الكتالوني، شلع قلع كل شيء. اليوم الدعس، اليوم الدعس، ولا ترضون غير نتيجة 4-0. بدنا نرد المباراة الماضية، بس نرد لكم اياها بطولة. راح ناخذ البطولة وراح ندعس على كتالونيا. ومشجعين برشلونة حاجتكم مهايطة، كوبارسي ومارسي واروخو وشتيجن وبينا ومدري هذا تشيسني جايبينه. اليوم عمك فينيسيوس وعمك امبابي راح يخلطونكم بالخلاط، وشيل عمي شيل وشيل قلبي شيل. اليوم الدعس لكتالونيا كلياتها، واليوم تنامون الساعة 8. الحين الساعة ايش قد؟ الساعة 12:15 ظهرا، واليوم تشلعون شلع وقلع وبلع. يلا حيكم وهلا بالمدريدية، يلا حي المدريدية وسي وسي للصبح. اليوم راح تسهرون على الفاضي يا برشلوني. يا برشلوني انصحك لا تشجع اليوم ولا تتابع المباراة، روح نام نلحز صدقني من الظهر، وروح اشتغل ودور على اشغالك، ولا تفكر اليوم بكلاسيكو ولا بطيخ. الكلاسيكو محسوم محسوم حبيبي، مثل كأنه نحن عندنا مباراة بلاي ستيشن، تشيك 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 فينيسيوس، تشيك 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 امبابي، وشيل عمي شيل. راح تبلعون عمي، راح تبلعون يا برشلوني. لا فزت مباراة فضحهم الدنيا، فضحوها فضح. اليوم تشيل وتبلع وتروح تنام وتشوف عمك فينيسيوس وعمك امبابي وفالفيردي وبلينغهام، عرفت شلون؟ شايلين الكاس وانت تتفرج. عمك كورتوا الطويل، طويل الزرافة، يلا حيك مثل ابو رقبة بشار الاسد. كورتوا اليوم يشيلها خاوة غصب عنكم، غصب عنكم. والمشجعين الكتالونيين يا زلمة قسما بالله ما اعرف شلون احسكم مختين مختين، ما عندكم اسلوب تشجيع، عندكم عنصرية بالتشجيع، عندكم ما اعرف شلون تشجعون. حرام اصلا انتم تشجعون فريق برشلونة، اصلا ما اعرف شلون جمهور ما اعرف شلون، وقسم بالله سيء سيء سيء، زنخ، ما اعرف شلون يشجع. تفوز عليه بالحاضر يجيب لك هالماضي، تفوز عليه بالماضي يقول يجيب لك الحاضر، ما تعرفوا شلون. المهم يسولف وما يفهم بالطابة، لأنهم مشجعين 2009، هذول مشجعين 2009 ومشجعين ميسي. من راح ميسي شوفوا مشقب، مثل ما شقينا عن النظام المجرم بشار الأسد وهم انشقب اشلعب. اليوم راح يدعسكم دعس، المدريدية راح يدعسونكم دعس، وتفرجوا وشوفهم. اليوم عمك فالفيردي صواريخ على تشيزني هذا زلعب او بينيا المهبول. شجعهم زين مثل الخلق، علقهم تعليق حلو، مو تعلقوا لي التعليق ما اعرف شلونه على الفيسبوك، تروح لهم تشوفون ما ادري شنو، تروح لهم وين ما ادري هنا ما ادري شنو معلقين. العم ما يعرفون اسلوب ولا يعرفون تشجيع ولا يعرفون ريحه التشجيع. اصلا هذا اللي يشجع الفريق هذا جربان مثل الفريق، جربان مثل برشلونة، برشلونة جربانين. شجع المدريدي، هلا مدريد sí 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 sí. جمهور برشلونة كله ما اعرف شلون اذا اقول لكم، ما يعرفون يشجعون، ما يعرفون يشجعون. شجعيني فريق برشلونة، قال برشلونة فريق الاقليم. اليوم يتم دعس الاقليم. والسلام عليكم.